السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بوصفه جديده، كسكسو بالتفايه كيجي رائع، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش ال like و abonner وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. ودابا ان شاء الله غنبداو على بركة الله. ودابا بسم الله على بركة الله، عندنا ضامه ديال الزعفران، اللي عنده زعفران زغبه يديرو. عندنا معلقه صغيرة ديال البزار، عندنا معلقه صغيرة ديال سكينجبير، عندنا معلقه صغيرة ديال خرقوم عرق، عندنا الملحة، عندنا معلقه صغيرة ديال السمن تكون عامرة، ضروري من السمن، معلقه صغيرة ديال السمن ضروري. نديرو واحد شوية ديال الماء، غادي نخلطو هادشي مزيان، نخلطو مزيان. وغادي نحطو اللحم الغنمي، اللي عنده البقري يدير البقري بحال بحال. انا عندي الكتف، كل واحد كيدير القياس اللي عنده. نحط واحد البصله عليه تكون مشلضه هكا هلالات، بصله، قبطه ديال الربيع، قزبر المعدنوس. ونحطو دابا على البوطه ان شاء الله. ودابا غنقلبوا اللحم ديالنا كيتشحر شوية مع ديك الاقامة اللي درنا مع ديك البصيله، قبطه ديال الربيع. كنكبو كاس اللاروب ديال الزيت نباتيه، وكنخليه يتشحر شوية عاد باش نبلوه بالمرق ديالو. ودابا غندير واحد نصف كيلو ديال المطيشه اللي طحناها في مولينيكس بقشورها، ضروري مطيشه تكون كثيرة لان شوية حيت الطعام كيبغي شوية ديال المطيشه. ونخليوها شوية تتقلى مع هاد اللحم، وعاد باش نديروا لها المرق ديالها. اما بالنسبة للبرمه اللي غديري فيها الطعام كسكسو غيطيب، خاصك ضروري ديري فيه واحد البصله مشلضه، شوية ديال الكركم، واحد شوية ديال السكينجبير، شوية ديال السمن ضروري، والملحه والبزار حتى هوايا باش تطلع فيه النسمه ديال الطياب، ما يجيش باسل. والبزار شوية ديال البزار، واحد ربع معلقه تاع البزار. ودابا غادي نردو باش يتشحر هاد البصيله مع هاد اللقامه، مع شوية ديال غنديرو شوية ديال الزيت ضروري، هاد شوية ديال الزيت باش نطيبوه دابا فوق البوطه على النار. ودابا غادي نمرقو بالماء طيب، وغادي نسدو عليه حتى يطيب اللحم. الحمص انا ما عنديش خضر، عندي ديال العلب هو اللي عندي دابا. نتوما ديروا الحمص اللي موجود عندكم ديال يكون مرقد ما طيبش، انا عندي ديال العلب هو اللي عندي لقيته، انا نقضي به. اما بالنسبة للكسكسو، انا عندي كسكسو متوسط، اللي بغى يدير رقيق يدير رقيق. عندي كيلو لاروب ديال الكسكسو، عندي ربعه ونصف كيلو، هي كيلو لا ربع. عندنا ربع كاس ديال الزيت نباتيه، عندنا واحد شوية ديال الملحة، ضروري تملحي القياس ديالك. كندخلوا هاد الزيت وهاد الملحة في هاد الكسكسو. وكنديروا واحد جوج كيسان ديال الماء ديال العنبه يكون بارد. نخليه يشرب واحد 5 دقائق عاد يمكن ليا نردو يطيب. اما بالنسبة للتفايه كنديروا واحد المعلقة ديال السمن صغيرة مع مراش، عود ديال القرفه، عندنا سكينجبير واحد معلقه صغيرة، عندنا معلقه صغيرة ديال خرقوم عرق، عندنا الملحة، واحد شوية ديال الملحة، عندنا البزار واحد ربع معلقه صغيرة، عندنا ربع كاس ديال الزيت نباتيه، عندنا ضامه ديال الزعفران، اللي عنده زعفران زغبه يدير زعفران زغبه، عندنا حبات ديال الهيل 4 حبات ديال الهيل، شوية ديال مسكه حره هاد 4 ولا 5 حبات. ودابا غادي نردها طيب ان شاء الله. دابا غادي نرد الطعام يطيب. ملي شرب لينا كنحلوه هكا بيدينا وكنديروه في الكسكاس يطيب واحد ساعة لا ربع. حنا كنطيبو غير جوج مرات، ما كنطيبوش جوج ثلاثة، ساعة لا ربع ونحيدوه. ودابا ملي هبطت لينا البصله بقينا وخصنا عليها وغطيناها، بقينا مرة كنحركوها. دابا ملي هبطت لينا البصله شوية كنديروا لها جبانيه ديال 3 ديال الزبيب اللي رقدناه في الماء واحد 10 دقائق، كنغسلوه وكنرقدوه واحد 10 دقائق، واحد المعلقة ديال القرفه، وكنديروا واحد 5 معالق ديال السكر سنيده اولا العسل اللي بغيتي. وكنردوها ثاني طيب على خاطرها، ولكن تجهدي شوية العافية، ولكن تبقاي تحركي فيها تطيب تتشرب ليك. ودابا طاب لينا الطعام اللي خلينا ساعة لا ربع طاب. غادي ثاني نكبو عليه الماء. دابا غادي نبردوه شوية. وغادي نرشوه بالماء، 3 كيسان ديال الماء في العنبه. ثلاثة كيسان ديال الماء ديال العنبه. في الاول درت ليه 2 كيسان ديال الماء، كيسان ديال العنبه، ودابا درت ليه 3. دابا غنخليه يشرب واحد 10 دقائق، عاد يمكن ليا نردو ثاني. دابا غنديرو القرعة ملي طاب لينا اللحم، غنديرو القرعة ونسدو عليها حتى هي تطيب. نزيدو واحد شوية ديال البزار على القرعة، شوية ديال البزار، واحد شوية ديال الملحة، واحد شوية ديال الملحة، وغادي نسدو عليه حتى يطيب ثاني، ونرجعو ان شاء الله نوريكم النهائية ديال الطعام ديالنا. دابا ملي شرب لينا الطعام غادي نردوه يطيب. غنديرو واحد جوج معلقات كبار ديال زيت العود، زيت الزيتون، كيجي رائع ديال زيت الزيتون، كيعطيه واحد المذاق. دابا غادي نردوه ثاني يطيب ساعة الا ربع. ودابا انا غادي ملي طاب ليا اللحم والقرعه غندير الحمص اللي عندي غير ديال العلاب، ما لقيتش عندي الحمص خضر. ملي طاب كلشي عاد دابا غادي نردوه شوية يطيب واحد 5 دقائق ونحيد عليه، نحيدو من العافية ان شاء الله من النار. ودابا طابت لينا تفايه. ودابا طابت لينا التفايه تشربات، ها هي وقفات. درت انايا نسيت ما قلتش لكم 4 البصلات كبار، وكديرهم هلالات رقاق ما ديرهمش غلاظ. كنشدوا اللوز كنسلقوه وكنقليوه في الزيت، كنفسخوه ونديروه نقليوه في الزيت وكنطحنوه هكايا، كنديروه مهرمش، وكنزيدوه على هاد التفايه. ودابا طاب لينا الطعام، دابا غنسقيوه، كنحلوه شوية. كنديروا واحد شوية ديال السمن، اللي بغا يديرو يديرو، ما بغاش يديرو ما يديروش، المهم حنا كنديروا السمن، ضروري من السمن. دابا غادي نحطوا اللحم الوسط، ودابا غادي نديرو التفايه من الفوق. ضروري ما ديروا في هذاك اللوز كيجي رائع. دابا غنديروا شوية ديال الحمص من الفوق. غادي ندير القرعة، دابا كنديروا المرق. دابا كندير واحد شويه ديال اللوز من الفوق مقلي. وهذه هي القصريه ديالنا ديال اليوم ديال التفايه، اللحم الغنمي بالتفايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وهذا هو الكسكسو اليوم ديال اللحم بالتفايه، كيجي رائع. نتمنى يعجبكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.